عبدو، عبدو، تنفس، تنفس مليح، تنفس هكاك. Breathe، breathe، breathe deeply. تنفس مليح. Voilà عبدو، هكا مليح. Voilà، voilà عبدو، هكا très bien. هذا مدبرس ولا لازم له رقيه؟ لا هذه ولا الاخرى، it's just an anxiety attack، crise d'angoisse، يعني بانيكا بانيكا. Paniqué. واش دخل هذه في الرياضيات وزملائه؟ واش دخل la panique تاعو دوك؟ شوفي، عيطي لجدو ولا باباه يديه يروح يريح شوية في دارهم، ونهار الحد ان شاء الله يكون بخير. ملاك، اذا راهو مريض كاش مرض غير déclarer، فهمتي ولا لا؟ لا، حنا لازم تكون عندنا معلومات كاملة على التلاميذ تاعنا، و la crise تاعو خلاتني نقول لك الصح. مزيان، نهار السبت راح يجيو الاولياء التلاميذ هكذا باش نفريوها نهائيا مع هذا المشكل. عيطي، عيطي برك لجدو ولا باباه. ولا نقول لك نوصلوها انا ونريمان، ما عندناش cours العشيه. Alors لازم تسني ورقه. وشنو ورقه؟ Décharge بلي راح تدي، هذا ما كان. ايه، OK. دوك نوجدها لك وخلاص. عبدو، عبدو، هاي راك تسمع فيا؟ سمعت؟ هيك مليح. الا راك معايا شوف لي هذوك. That's it. هكا تنيت عليك. ها واش كاين؟ خير ان شاء الله. يا ودي راك شغل جاكي شان accidenté. واش؟ يا ودي راك للو، راك ماماي. شنو هذه للو ماماي هذه؟ انا ما نحكيش، خلي الناس هي اللي تحكي. شوف، راك على المباشر، اضرب. ها. هذه ماماي للو هذه معناتها راك زين. علاش تحلف؟ ها. وضرب واش نديرو؟ باينة اليك الخط. القدام. القدام. ماماي للو، يا ماماي للو. مدام. واش تسحق؟ ها؟ ما بقى حتى واحد في ال lycée، دراري كامل خرجوا. اخاه، خطفوهم. بعدا مدام، يخطفوا زوج classes وغير تاع terminale. كل شيء ممكن، كل شيء ممكن. هذا باش ما نديوش الجائزة. عرفتها، عرفتها. هذا اللي يصبح على الاثمان وش يصرى له، ما يربح ما يشوف الخير. وحتى هذوك الزوج اللي كانوا عندك خرجوا من ال portail وكانوا يضحكوا، شفتهم بعينيا. مدام يا اخي، انت قلتي لي واش تشوف بيا لي، عجبتك مدام؟ يا اخي ما نسيت شو درت لهم bye bye. مدام كاين عساس normalement، بصح درت لهم bye bye. Réunion générale، فهمت؟ خرج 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 لدك. انا واش راح ندير مع ولدي؟ واش راح نقول له؟ ماما للوه مليحة هذه. سيداتي وسادتي، اليوم راح نقدم لكم السي عثمان، راهو حطه في الشباب، في الوعر، وفي القبيحة. اليك الخط عايشه. سبقونا. ماما يللو، يا راكم كل ماما يللو ديال الكيراتينا. كل رايس راكي هنا، سيدي راكم كل زينين. لا اله الا شدي شدي، جبت لك حاجة زينة ليك. اي اختك. Merci، tu m'as compris سي عثمان. La connexion. نقول لك حاجة زيناتي ثاني شر. واش راك fort. دي وشافوني متزوجة وش عنديش الصاكة وساكن في براكة، واش ندير بك؟ شربتك زوالية وحالتك كي حالية، هي تبغي غالية يا عجبني. يا شربتك مزوجة وما عندكش الصاكة وساكن في براكة، واش ندير بك؟ شربتك زوالية وحالتك كي حالية، وهي تبغي الغالية وروح عجبني. سبحان الله، هذا حلم ولا علم ولا بنتي جات زارتني اليوم؟ يا رب يلي خلقتي شبه نعمة باش تخفف علينا وحش الغياب. الحمد لله يا رب. شكرا يا رب. سبحان الله، تقول بنتي جت زارتني اليوم. يا الله، الحمد لله جات هكذا ولا اكثر. سامحنا الحاج، الهضرة معك حلوة وما تشبعش، مسحنا لازم نروحوا درك. الله يسلمك. وشكرا جزيلا على الكتب القيمة اللي هديتها لنا، شكرا شكرا من كل قلبي، والله غمرتنا بفضلك. يا بنتي انا نفرح كثير كي نشوف بلي هذا الكتاب المسكين مازال عنده اصدقاء اللي يقدروه ويحبوه. الانترنت حقيقة حاجة مليحة، بصح خسرتنا فيها اشياء كثيرة اللي رايحين نندموا عليها مع الوقت. بصح الحاج انترنت ما عندها حتى سر على عبده، ويقدر يجبد منها اي حاجة ويستغلها احسن استغلال، يعني الله يبارك عليه. الله يسلمك يا بنتي. عبدو باباه شرى له ميكرو كي كانوا في عمره عامين، ويدير واحد les jeux يوصل لواحد الدرجة اللي شبان كبار عليه كثير وكثير ما يقدروش يوصلوا للنص نتاعهم. والله خسارة، خسارة كبيرة. لو كان استعمل نصف هذا الذكاء في الدراسة تاعو لكان حالنا افضل. لكن عبدو عندي هو الاول، وما كان حتى واحد خير منه وفي مستواه من كل زملائه. في الحقيقة عبدو باباه داه لواحد ال institut في الخارج. انا عمي كي كان يتبع فيه برضه لقاو باللي عنده un QI plus 130. انا عمي قالوا لنا خليوه لنا هنا، احنا نستكلفوا به، احنا نقريوه. لكن باباه رفض، وانا ثاني. وليدنا حقيقة مريض، بصح وليدنا مخصوص حنان، حب، عطف، حضور، ماهوش مخصوص دواء. حبي ايه يا سيدي الكريم، حبي ايه؟ واي معدل ذكاء هذا اللي راكي تحكي عليه يا استاذه؟ راكم تفرقوا في الالقاب وكانها يعني شيء متاح للجميع. انا اطلعت على كشوف نقاط التلاميذ كامل كي دخلت للثانويه، ومن بينهم عبدو. راني نبشركم باللي مستواه عادي جدا، بل وانه اقل، راهو ضعيف. تسالوني وتقولوا لي هل ممكن يدي الباك؟ يدي ما يديش؟ نقول لكم اها. لكن يا أستاذة that's the real problem. عبدو هو قادر ويقدر يبين مستواه للجميع، لكن هو ما يهموش أنه يوري روحه قدام الأساتذة ولا قدام الثانوية ولا حتى قدام أهله. هو المهم ينجح. 10 تكفيه. 10؟ لكن أنا لا أكتفي يا أستاذة، 10 ما تكفينيش. صح، ده عندي 10 في الامتحان. بس كيفاش عرفتي يا أستاذة؟ ما تقولي ليش راكي تطلعي خفية على كشوف نقاط تلاميذي؟ إنه أمر خطير يا لالا. وتضحكي شوية برك شوية. المهم الحاج كتر خيرك وربي يجيب له شفاء ان شاء الله، تبقى على خير. كان شرف لينا انه تلاقينا بك. تبقى على خير. بسلامة بنتي، بسلامة. ما يكون غير الخير، كاين امل. كتب يا استاذة. يا وخذي على الدراري، يا وخذي على الدراري. ها واش نقول لهم عليهم انا دوك يجيو يدوهم؟ نقول لهم تخطفوا؟ ولا لا، الدراري خرجوا normal من الباب يضحكوا، والكاميرات déjà راهم مصورين كلش، ياك ولا راني غلطه؟ نقول لهم ديناهم الرحلة التعليمية، هذا هو الحل. بصح كيفاش؟ امال فين كندوهم؟ نعلموا والديهم قبل، و les signatures كل عندي انا. واش ندير يا ربي، واش ندير؟ نقول لهم هربوا من lycée. هربوا، ما كانش. بصح هكذا نبات في السيلونه مسنسله، وبنتي مسكينه كيفاش ندير لها؟ Bon يا ربي، يا ربي على بنتي، يا وخرتي، يا وخرتي على بنتي، يا وخرتي يا يما العزيزة، يا يما، يا يما العزيزة بنتي انا ونخليها. يا ربي، يا ربي، يا ربي، يا ربي. هيا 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 فاطمة، هيا يا يما. ربي يستر، ربي يستر يا يما، يا يما. فاطمة اختي شوفي، راح نقصدك برك. شوفي يا ماما، انا اذا غبت اليوم نبعث لك بنتي برك تبيتيها عندك. وغدوه ثاني اذا ما جيتش عيطي لخويا مسكين من البلاد يجي يحوس عليا. واذا غبرتو ما بنتش غلاصه. اسمع بيناتنا يا فاطمة، اسمع بيناتنا يا ودي. وانت على راكي تبكي يا فاطمة، على راكي تبكي. يا بلا تبقي على خير اختي، كثر خيرك يا يما العزيزة. قولوا لأمي ما تبكيش يا المال، راني رايحة ما بكيش يا المال. مدام فهميني واش هو صاير هنايا؟ بنتي انا وين راهي؟ ما تقلقيش madame، les profs الجدد هما سباب المصايب. واش من les profs madame؟ انا نقول لك بنتي وين راهي. بالعقل مدام، بالعقل، تبعوني وانا نفهمكم. مدام من فضلك، ولادنا في الثانوية واش كاين؟ وين راهم؟ monsieur، les profs الجدد لازم يتحاوزوا. les profs يتحاوزوا؟ يتحاوزوا. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي استر. الشيخ وين كنت من الصباح وانا نحوس عليك؟ من قبيل وانا نعيط لك، وين راح التليفون تاعك؟ ما على باليش، انا عطيته لهيك ولا لهيك وما على باليش. وعلاه؟ اني نحوس عليك، صرات كارثة في ال lycée. واش ما نجحناش؟ ما نجحناش 100%. راحت الجائزة، على بالي بلي هذه الكارثة، على بالي على بالي. واش من جائزة؟ الباك مازالوا له 3 شهور، الاولاد ما بان عليهم حتى خبر. يمكن راهم عند والديهم، عند صحابهم، وين على بالي انا؟ ما راهمش معايا. ها ها شوف ما كان حتى واحد. على بالي ما راهمش معاك. المشكلة والديهم راهم هنا وراهم دايرين حاله، والولاد ما راهم لا في ال lycée، لا عند ديورهم، لا عند والديهم، لا مع اصحابهم، وما ظهروش. شنو هذا؟ disparu؟ ايه disparu disparu. الله، من دوك تيجي تحضر فيها la police، la télévision، الفيسبوك، ويجيو باش وانا ما بدلتش ال costume. وكيفاش راح نقابلهم انا باش ندير استجواب؟ ندير هكذا بلا costume. costume؟ ال costume تاعي. قلقك ال costume؟ ايه راك مقلق على ال costume. وكيفاش نهضر معاهم؟ تقدر تروح معايا. وين؟ نروحوا. ونروح هكذا؟ هيا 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 بهذا ال costume. استاذه وشنو؟ les portables تاع التلاميذ عندهم 2 سوايع وهما يفيبريو. شنو هادو اللي فيبريو؟ شوف هادو اللي راهم يفيبريو، تقول شي عليهم خليه تاع النحل. انا راني شاكه باللي راح يصدموا علينا هادو، على بالك. الاولياء راهم دايرين حاله برا، لازم عليك تخرجي تهضري معاهم. شكون معاهم؟ شكون؟ استاذه الفرنسي، وهذا وين الحق المدير وهشام. كيفاش؟ ال prof de français ربحت خلات، مادام هذيك راهي برا سما ال lycée راح. انا رحت الباك راح في خبر كان هكذا. استاذه وش وهذاك العساس وش بيه؟ وش بيه؟ انا الشيء اللي راه محيرني وين راح في نهار كيما هذا؟ صح، وين يكون راح؟ وين يكون راح؟ زعما راح راك sûr بلي راح. صحيت يا عثمان، صحيت. capable يديرها هذاك، capable يديرها. وين على بالك انت بلي هو اللي داهم، كان معاهم. هذاك وحده جيش كامل يهملو. اسمع، على بالك واش دير؟ تروح دوك تجيب لي البورطابلات تاع les élèves، فهمت؟ في الحين، فهمت؟ نعم حاضر دوك. ايه يا عثمان، والله portable ي هذا دوك انا راح نصايبوه. درتو يا ربي نلقاه انا هاد ال portable. Ça va الحمد لله. J'espère ما جبتنيش pour حاجة ماشي importante. OK, qu'est-ce qui va pas؟ Bon يا اخي، واش قلت لكم؟ قلت لكم بلي ولادكم مربيين مهذبين، ماشي نتاع مشاكل. علاش راكم خايفين؟ هم رايحين يعاودوا يولوا، غير ما تقلقوش روحكم. شوفوا، حنا تاني العساس تاعنا ما بان عليه حتى خبر. Ça veut dire quoi ولادنا disparus؟ نقول لك حاجه، كان عندي le pressentiment، la preuve جيت نجري من عند la coiffeuse. Oh mon Dieu، يهضروا انتوما، نهضر وحدي. كيف راح ندير انا درك اذا ما répond اش؟ وين رحت يا عثمان؟ وين رحت؟ نقص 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 نقص، هاد المخلوقه تسقسي عليها. الو. الو الو، عثمان، وين راك؟ وين راك؟ وين راك؟ وراني يا سيدي، راني في الطوموبيل، ولا تسقسي عليا انا ولا كي نروح انا من l'école هذا يخلا ولا واش كاين غير انا؟ في الطوموبيل؟ مع من راك يا عثمان؟ ها قول. مع من راني؟ الله اكبر، يا وقالت لي مع من راك. الو الو الو، انا مانيش نسمع، الو. يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة. هذا سيدي يحيى راه هاي شبيك ساعة واحدة بدا يبان برهانو، عاد خير عليا. هذا ال réseau وقته درك هذا. عثمان، الو الو الو، راك تسمع؟ يا وراني جاي l'école، ما تقلقيش، واش كاين؟ ما كاين والو. اسمع، قل لي، التلاميذ هذوك تاع ال terminale وين راحوا؟ وين راحوا؟ تلاميذ؟ هاو تلاميذ لا تسقسي عليهم، هاو معايا هنا ورانا جايين l'école. وين ديتهم؟ وين كنتوا؟ وين كنا؟ يا وزاد سقساتني وقالت لي وين كنتوا. كنا في سيدي يحيى والشاي لله وماناش بعاد، لا رحنا للترث الخالي ولا. عثمان، راك تسمع؟ نقول لك حاجة. زيد زيد الموسيقى زيد. ها عثمان، صحة صحة يا عثمان، ربي يجيب الخير يا ربي. مسيو، بلا تليفونات ما نقدروش نتصلوا بهم، y a un problème. راح تقول لي باللي ما عندهم راح يروحوا، ça c'est vrai، بصح المشكل c'est que c'est pas normal، ماشي منطقي ولادنا يخرجوا من هذه الثانوية من دون الاذن نتاعكم، هذه فوضى يا استاذ. من فضلك يا استاذ، بالعقل، خليني نهضر. صح من داك تكون شوية فوضى، ما نقدروش نتحكموا في الوضع، mais رانا هنا، رانا نقابلوا فيكم، ها ماناش نتهربوا ولا لا لا. ونزيد نقول لكم العساس عثمان، المعلومات اللي عندي راهو راح حتى هو واقيلا راح معاهم، وحنا تاني لازمنا نتقلقوا عليه. نعم. لاكاطا هادي، سمحي لي عثمان. ماشي قلت لك هذاك العساس اللي تضلي تشيبي فيه، هادو دراهم، هذا تليفون، هادي ريحه، يجي النهار ويطمع اكثر. وين راه وليدك؟ راح sûr دوك يعيط لك وي demander لك une rançon. وشنو يكمونديو الدراهم؟ من حنجيبهم؟ وراسك يا العزيزة غير بقى لي غير باش نكمل la villa. ويا اللي حنا نقول لك يا سيدي، نقولوا كتب ربي وداوه، واش راح ندير؟ مكتوب ربي، مازال الحمد لله la jeunesse ونجيب خوه. نهربوا من la destin، ما نهربوش من ال destin، والله مازالني صغيرة. يا ربي رجع لي بنتي سلمى، ما عنديش غيرها، عندي غير هي. ما تقلقيش مدام. لو كان يصرى حاجة، لو كان يصرى لك حاجة ما نقدرش والو، ما يصرى لها والو. يا ربي ما تحملنيش فوق طاقتي يا ربي يا ربي. Déjà جيت نجري، ما درت mes ongles، ما درت mes cheveux، جيت نجري يا الحنونه، après تقولي لي لا demander دراهم. ما نقدرش، يا ربي رجعها لي سلمى يا ربي، الله يحفظك يا ربي العزيز.